Une autre fois, la distribution de l'énergie électrique au niveau d'un générateur. Et dans un récepteur, d'abord un générateur, il y a deux choses. Il y a un récepteur et un générateur. Le récepteur, on a vu dans la vidéo qui قبل من هذه. والجينيراتور هي اللي غادي نهضروا عليها دابا كذلك باش نعرفوا شنو هو الفرق ما بين جينيراتور وريسبتور. اذا الجينيراتور بين السميه ديالو جينيراتور يجينير جاي من الفعل جينيري مولد ولد مولد. اذا كان ريسبتور كيستقبل الطاقه الكهربائيه، جينيراتور كيولد الطاقه الكهربائيه، كيعطي الطاقه الكهربائيه. اوكي، اذا شنو قلنا؟ جينيراتور هو اللي كيعطي طاقه كهربائيه. اذا منين كيعطيها في النظر ديالك؟ منين كيجيبها؟ بطبيعه الحال كاينه شي طاقه كتجي ليه، اون اوتر فورم دينيرجي كتجي ليه وكيحولها لطاقه كهربائيه. الا كان ريسبتور كيستقبل طاقه كهربائيه وكيعطي اون اوتر فورم دينيرجي، انرجي ميكانيك، انرجي شيميك بحال اللي شفنا في الفيديو اللي فاتت. جينيراتور كيعطي طاقه كهربائيه بطبيعه الحال، كياخذ واحد الطاقه كيحولها لمولد وكيعطي طاقه كهربائيه. صافي. اذا حيت اي واحد غادي يقول جينيراتور، وي جينيراتور كيولد طاقه كهربائيه، كيعطي طاقه كهربائيه. اوكي، ولكن منين جاتو هو انه راه كاينه اون اوتر سورس كتجي واحد الطاقه من واحد البلاصه اخرى. اوكي، كيحول هذيك الطاقه كيحولها الى طاقه كهربائيه. اوكي، اذا فوالا هادشي اللي كاين. اذا الجينيراتور يجينير دو لينيرجي الكتريك. الوغ منين كتجي هذيك لينيرجي الكتريك؟ كتجي من انه كياخذ واحد الطاقه اخرى وكيحولها لطاقه كهربائيه، كيعطيها للسيركوي اللي هو مولد فيه. تخيل جينيراتور، ان جينيراتور لاصق مع واحد لو سيركوي الكتريك، هذا المولد، هذا الجينيراتور خاصو لي زيليمون ديال لو سيركوي الكتريك ديالو خاصو يعطيهم طاقه كهربائيه. لي زيليمون ديال لو سيركوي اللي لاصق فيهم خاصو يعطيهم طاقه كهربائيه. الوغ هذا لو جينيراتور اش كيدير؟ كياخذ اون اوتر فورم من بلاصه اخرى، واحد لا فورم ديال الانرجي، كياخذ واحد الانرجي اخرى هي اللي كيحولها لانرجي الكتريك باش يعطي لو سيركوي اللي هو لاصق فيه. اوكي، دابا باش تخيلي شويه شنو ان جينيراتور. صافي، ان جينيراتور الوغ il génère de l'énergie électrique. اوكي، دابا اللي خاصك تعرف اللي غادي نعتمد عليه هو ان جينيراتور لاصق مع واحد لو سيركوي الكتريك، كياخذ واحد انرجي واحده اخرى. ما عندنا غرض بها، ما نهضروش عليها في الفيديو ديالنا. كياخذ واحد الانرجي واحده اخرى هي اللي كيحولها وكيبرودويزي واحد الانرجي. شنو كيدير؟ كيبرودويزي واحد الانرجي الكتريك، واحد الكميه من الانرجي الكتريك. صافي، واحد الكميه من الانرجي الكتريك. هذه الكميه ديال الانرجي الكتريك ماشي كلها كيعطيها للسيركوي اللي لاصق فيه، ماشي كلها. طرف منها كيضيع فيه هو باغ افي جول، ديما كاين الضياع. طرف من هاد الانرجي الكتريك توتال برودويزي بار لو جينيراتور، طرف جزء منها كيضيع فيه كوم انرجي ديسيبي بار افي جول، حيت هو لو جينيراتور حتى هو فيه واحد لا ريزيستونس اوكي انترن ديالو. والجزء المتبقي من هذيك الانرجي توتال برودويزي به هو اللي برودويزاها كيعطيها لو سيركوي او ريست دو سيركوي. شوف تخيل معايا غير هذه اللي غادي نبنيو عليها الافكار ديالنا في هذه البلاصه هذه. الوغ ان جينيراتور كيبرودويزي واحد الكميه من الطاقه، حتى البرودكسيون ديال الطاقه الكهربائيه اللي كيبرودويزيها. انا قلت لك منين كتجي واحد الطاقه اخرى كيحولها طاقه ميكانيك ولا طاقه العكس، دابا طاقه ميكانيك ولا طاقه شيميك ولا الكتروستاتيك، كيحولها لاش؟ كيحولها انرجي الكتريك، كيحولها لواحد الكميه من الانرجي الكتريك. اذا هذيك تسمى لينيرجي برودويزي، لينيرجي توتال برودويزي بار لو جينيراتور، ولا بويسونس توتال برودويزي بار لو جينيراتور. لينيرجي والبويسونس بحال ماشي بحال ما بيناتهم هذاك دلتا تي في لي فورمول ديالهم. اذا لينيرجي توتال بار لو جينيراتور. هاد لينيرجي توتال اش كيدير ليها؟ طرف منها، جزء كبير منها، الا كان جينيراتور زوين، جينيراتور لو روندمون ديالو مزيان، جينيراتور يعني كوم جينيراتور اللي هو مزيان،
طرف كبير منها اش كيدير كيعطيه لو سيركوي والطرف المتبقي راه كيضيع فيه باغ افي جول كيضيع فيه بالسخونيه جينيراتور مولد كيسخن صافي فهمتوني اذا فوالا اذا هادشي اللي غادي نعتمدوا عليه الانديس غادي تقول لي منين شنو هي ديك الطاقه اللي كتجي نعطيك اكزومبل ديال الالتيرناتور ان التيرناتور انا مشيت قلت على الالتيرناتور اش كيدير الالتيرناتور كيحول واحد الانرجي ميكانيك كيحولها لانرجي الكتريك اذا الالتيرناتور سي ان جينيراتور الالتيرناتور سي ان جينيراتور كيحول واحد الانرجي ميكانيك كيحولها لاش الانرجي كوا انرجي اللي هي الكتريك اوكي نعطيو مثال لي بانو سولير الطاقه الشمسيه كتحول لينيرجي دو ريونمون ديال لو سوليي الاشعه ديال الشمس هذيك سي اون انرجي دو ريونمون اللي هضرنا عليها في لا فيديو اللي فاتت البانو سولير كيحول لينيرجي دو ريونمون الانرجي الكتريك هي اللي كنستغلوها حنا مثلا شي واحد معلق البانو سولير في السطح ديال الدار عنده راه مدوز له كامل البانو سولير مدوزهم للدار كنقولوا هذاك السيد راه مستغل الطاقه الشمسيه يعني كيستغل الطاقه دو سولير لينيرجي دو سولير ولا لينيرجي دو ريونمون هذيك الطاقه هذيك البانو سولير هذاك سي ان جينيراتور elle transforme l'énergie de rayonnement en énergie électrique. هذيك الانرجي الكتريك اش كيدير لها لي برودويزاها طرف كبير منها كيعطيها لو سيركوي اللي هو الدار لي زيليمون ديال الدار واحد طرف صغير منها اللي تبرودويزات كيضيع فيه باغ انرجي ديسيبي باغ افي جول اوكي نتمنى تكونوا فاهمين انا عطيتكم دو التيرناتور كيحول ميكانيك انرجي الكتريك ياك نعطيكم مثال هذوك نهضروا على لي زيوليان هذوك اللي كيدوروا عندنا في ورزازات هذوك بحال الفرفالات كيدوروا هذيك كنستغلوا الهواء اش كيدير لهذوك الفرفالات كيدورهم سي ان موفمون alors c'est une énergie mécanique هذيك الانرجي ميكانيك كتحول كاين واحد الميكانيزم واحد الالتيرناتور كيكون كتحول واحد الميكانيك هذيك الانرجي ميكانيك كتحول انرجي الكتريك وهذيك هي الضوء اللي كنضويو به في المدينه مثلا شي مدينه فيها لي زيوليان كنستغلوا هذيك الطاقه الميكانيكيه ديال هذوك اللي كيدوروا راه كاين واحد الالتيرناتور هذيك الانرجي ميكانيك كتحول انرجي الكتريك في لافان ديك الطاقه الكهربائيه اللي كنستغلوها حنا في الضوء في المدينه او الدواء ديالها مثلا على حسب فينا نستغلوا ديك الطاقه الكهربائيه اوكي اذا الالتيرناتور سي ان جينيراتور كيحول الانرجي ميكانيك لانرجي الكتريك هضرنا على لي بانو سولير فوتوفولتايك يعني البانو سولير كيحولوا الانرجي دو ريونمون اون انرجي الكتريك الوغ بانو سولير كيبرودويزي واحد الطاقه طرف منها كتضيع فيه باغ افي جول وطرف منها كيتعطى لو ريست دو سيركوي اللي لاصق في داك الجينيراتور اذا فوالا سي سا لو جينيراتور انا شرحت لكم شي شويه لو جينيراتور تري امبورطون ما تخيلتيش شنو هو لو جينيراتور غتبقى غير تحفظ تخيل شي معنى الجينيراتور اذا فوالا جينيراتور نشوفوا لوا دوم نيشان غادي نشوف لوا دوم اذا لوا دوم بالنسبه ليا ان جينيراتور اذا بعدا جينيراتور نديروا ليه نيمبورط كوا فوالا جينيراتور هذا سي ان جينيراتور عنده واخا حنا جينيراتور ممكن نرمز ليه بطريقه اخرى ان جينيراتور ممكن نرمزو ليه بطريقه اخرى اغلبيه كنرمزو ليه بهاد الطريقه كيكون عنده واحد لو بون بلس لو بون انف ونعطيها لو بون بلس كنسميوه بي بويسكو بوزيتيف وهذا ان بويسكو نيجاتيف ولو بون نيجاتيف لو بون بوزيتيف الا كانت عندي اي كي كدير اي كتخرج من البلس بالنسبه لو جينيراتور هذا سي ان جينيراتور بالنسبه لو جينيراتور غنمسلي باش بدا كان حاليا دابا غنمسلي حتى الدوار صافي اهم شيء في الجينيراتور لو كورون ولا طونسيون كيكون عندهم نفس لو سونس ماشي بحال ريسيبتور انتبه ريسيبتور ساليناه درناه في لا فيديو اللي فاتت كيكون لو كورون ولا طونسيون
au bornes du récepteur كيكون عندهم لو سونس مالو ديفيرون مختلف بحال اللي درنا في لا فيديو اللي فاتت دابا لو جينيراتور صافي لو جينيراتور كيكون عندهم نفس لو سونس اي خارجه غادا لهاد الجهه حتى او غادي تكون غادا لهاد الجهه اذا هذا غادي يسمى او بي ان حيت السهم غادي من ان نحو بي ان نحو بي او بي ان صافي اذا متفقين صافي اوكي اذا هذا سي ان جينيراتور شنو قلنا اهم شيء هو ان لي فلاش ديال لا طونسيون وديال لو كورون عندهم لو ميم سونس صافي عندهم لو ميم سونس اوكي باش تكون يو بي ان بوزيتيف باش تكون يو بي ان بوزيتيف الا درتي يو بي ان غادا معاكسه مع اي يو بي ان تما غادي تكون نيجاتيف تكون نيجاتيف صافي متفقين اذا فوالا سي ان جينيراتور لوا دوم نيشان لوا دوم هنا كيف ما قلت لكم قبيله كيف ما قلت لكم هنا بغيت نكتب هذوك ديال الالتيرناتور و بانو سولير صافي سي با غراف اذا لوا دوم او بورن دو جينيراتور هي شنو يو بي ان شحال كتساوي قاعده يو بي ان بعد لو جينيراتور نذكروا لو جينيراتور عنده واحد لا فورس او لا فورس الكتروموتريس ماشي مضاده كونتر الكتروموتريس بحال الريسبتور دابا الاغلبيه هنا غادي يتلف مع الريسبتور يولي يخلط الريسبتور مع الجينيراتور اذا هذاك راه كيبقى الشغل ديالك انت خاصك تكون بيان كونسونطري وتعقل على الريسبتور وتعقل على الجينيراتور اوكي اذا بالنسبه لو جينيراتور عنده واحد لا فورس الكتروموتريس اون فولت وعنده واحد لا ريزيستونس انترن اذا بالنسبه ل او هي لا فورس électromotrice du générateur où R il y a la résistance interne du générateur. E راه بطبيعة الحال E راه بالفولت و R راه سي ريزيستونس راه بالاوم. إذا شنو هي لوا دوم؟ سي E موان R I. كتشبه الريسبتور كانت عنده لا فورس بلوس بالنسبة للجينيراتور عنده E موان R I هو عقل معايا U P N راه بالفولت E راه بالفولت R راه بالاوم I راه بالامبير. هذا سي لا لوا دوم au borne d'un générateur. C'est E moins RI. Ok. إذا voilà, إذا c'est la loi d'Ohm. Alors نحاولوا نديروا multiplication par I باش نحصلوا على puissance. إذا شنو تعطيني UP1 هيا. إذا UP1 مضروبة في I. ضربت UP1 في I. شنو كتساوي؟ E في I. E في I ناقص R في I في I حيت ضربت في I أنا ضربت في I بحال اللي درنا في الريسبتور أنا كندير في الجينيراتور إذا ضربت كلشي في I صافي ضربت هادو بحال الرياضيات عندي شي حاجة تساوي شي حاجة ناقص شي حاجة نضرب كلشي في I U P1 في I كتساوي E في I ناقص R في I في I يعني R I أس 2 هنا عندي الناقص باش يكون عندي الكونسيرفاسيون ديال البويسونس اذا شنو ندير هنا نجيبها ناقص ان نجيبها هنا نجيبها لهادشي اذا شنو تولي عندي يو بي ان مضروبه في اي زائد ناقص ار اي اس 2 نجيبها لهادشي زائد ار اي اس 2 شنو كتساوي او في اي اذا ها هي اللي غادي نعقل عليها شي حاجه كتساوي شي حاجه كتساوي شي حاجه شي حاجه كتساوي شي حاجه زائد شي حاجه شنو هي في نظركم شرحت لكم شنو كيدير الجينيراتور عنده واحد الانرجي توتال كيبرودويزها ça c'est l'énergie totale ça c'est quoi ça c'est l'énergie fournie au reste ديال لو سيركوي يعني شنو كيدير الجينيراتور كيبرودويزي واحد الانرجي ماشي الانرجي دابا بويسونس الجينيراتور اش كيدير كيبرودويزي واحد لا بويسونس ولا انرجي الكتريك كيبرودويزي واحد نهضروا بالانرجي
لا ضربت هنا في دلتا تي وضربت في دلتا تي وضربت في دلتا تي صافي غتولي انرجي تما. شكون يدير الجينيراتور؟ الجينيراتور كيبرودويزي نعاودو الهضره، الجينيراتور كيبرودويزي واحد الكميه ديال الانرجي صافي. وهاد الجينيراتور راه مرتبط بواحد السيركوي، مرتبط بواحد السيركوي فيه دي زينيمون. الجينيراتور كيبرودويزي واحد الكميه عامه ديال الطاقه الكهربائيه، جزء منها كيعطيه لو ريست ديال لو سيركوي، وجزء منها كيضيع فيه باغ افي جول، حيت هو فيه واحد لا ريزيستونس. الجينيراتور فيه واحد لا ريزيستونس ضروري ما غادي يسخن، بيسكو فيه ريزيستونس انترن ديالو ضروري ما غادي يسخن، وبالتالي غادي تضيع فيه واحد الكميه من الطاقه، اذا شنو هي هذه؟ عندي شي حاجه تساوي شي حاجه زائد شي حاجه. هذه هي الانرجي توتال بطبيعه الحال، l'énergie totale produisée par le générateur. هذه الانرجي بين ال اي اس 2 هذه الصيغه ديال ال اي اس 2 هي l'énergie dissipée par effet joule au niveau du générateur. وهذه هي l'énergie fournie au reste du circuit. صافي اذا واضحه. حنا بالعلي جبنا هذه اللي فيها الناقص جبنا لهاد الجهه باش تولي عندي شي حاجه زائد شي حاجه كتساوي شي حاجه. حنا راه كنقولوها بالدارجه. l'énergie produisée l'énergie totale produisée ماذا تساوي؟ l'énergie fournie زائد l'énergie اللي ضاعت فيه. صافي. يعني هو كيف ما قلت لكم هو صنع 100 كيلو وات ديال الطاقه. مثلا صنع 100 كيلو وات ديال الطاقه، ضاعت فيه 20 و80 اش غادي يدير لها؟ غادي يعطيها للسيركوي اللي لاصق فيه. هادشي اللي كاين. اذا 100 هي l'énergie totale l'énergie totale produisée par le générateur. كتساوي شنو؟ كتساوي 20 هي l'énergie dissipée par effet joule في الجينيراتور، زائد 80 هي l'énergie fournie au reste du circuit. هادشي اللي كاين. اذا هي اي شنو غادي نسميو اي؟ اي شنو هي؟ لا بويسونس توتال نسميها بي توتال، نسميها بي جي. هاي بي جي بويسونس جينيرال مثلا، ولا ماشي جينيرال، جينيري نسميوها جينيري، بويسونس جينيري ممكن. اذا بويسونس جينيري بار كوا ما نسميوهاش حتى جينيري، نسميوها بي جي وصافي. اذا بي جي بانت لي جينيرال في الاول. اذا بي جي شنو كتساوي؟ او اي سي كوا لا او اي؟ هاد القيمه هادي او اي سي لا بويسونس توتال برودويزي ولا برودويت par le générateur. شنو هي الطاقه النافعه؟ الطاقه النافعه هي اللي تعطات لو ريست دو سيركوي. هي يو بي 1 فوا اي. وهذه الطاقه الضائعه باغ افي جول، الطاقه الضائعه اللي ضاعت في الجينيراتور بالسخونيه باغ افي جول. اذا يو بي 1 فوا اي نسميوها الطاقه بي يو. بي يو هي شنو؟ هي يو بي 1 مضروبه في اي. هي لا بويسونس، la puissance fournie par le générateur au reste du circuit. Donc, quand on a une puissance thermique, il y a R I plus I2. Il y a la puissance dissipée par effet joule au niveau du générateur. إذا دابا شنو عندي؟ عندي puissance générale, puissance totale produisée par le générateur, ou le P de G, P de générateur, puissance de générateur, زعما puissance
totale كامله اللي تصاوبت par le générateur شنو كتساوي la puissance utile fournie au reste du circuit lié au générateur زائد puissance thermique. Thermique c'est la puissance dissipée par effet Joule au niveau du générateur. إذا هذه اللي عندي ممكن هنا نهضر على جينيراتور هكا جينيراتور اللي عنده واحد او وعنده واحد ا شنو كيدير يعني كتكون عنده واحد واخا جات في شكل هنا ندير انه كيستقبل ما كيستقبلش هو كيبرودويزي اذا هو نقدروا نديروا لك بحال هكا هنا بويسونس هذه بويسونس برودويزي par le générateur total برودويزي هذه بويسونس توتال برودويزي par le générateur اللي هي شكون اللي هي او فوا كتحول لاش كتحول دو تيب بويسونس اوتيل اللي كتساوي يو بي ان fois I ou puissance thermique. Puissance thermique اللي هي شنو؟ R fois I أس 2. يعني هو بلاصتو هاد البويسونس اللي برودويزا هنا كيف ما قلت لكم راه كتكون واحد الانرجي جايه من بلاصه اخرى واحد اون اوتر فورم بواحد الشكل اخر وكيحولها وكيصنع كيبرودويزي هاد الجينيراتور كيبرودويزي واحد الانرجي توتال واحد الكميه العامه اللي صنع ديال الطاقه الكهربائيه شنو هي الصيغه ديالها هي لا فورس الكتروموتريس ديالو مضروبه في لو كورون اللي دايز فيه صافي كما كان هاد لو كورون اللي دايز في هاد الجينيراتور كبير كما كانت هاد لا بويسونس توتال اللي غادي يبرودويزي كي غادي تكون كبيره كما عطيتي الجينيراتور كورون كبير كما لا بويسونس اللي غادي يدير اللي غادي تكون كبيره ولكن حتى البويسونس اللي غادي تضيع فيه شنو هي لا بويسونس اللي غادي تضيع فيه هي ار مضروبه في اي اس 2 اي ولات فيها اس 2 اذا كما كبرتي اي القيمه ديال لو كورون اللي دايز حتى اي اس 2 شحال يطرى لها حتى هي غادي تكبر وبالتالي بويسونس تيرميك حتى هي غادي تكبر ماشي تقول اه الجينيراتور ندوز فيه كورون كبير باش يطلع لي البويسونس اللي غادي يصنع تولي كثيره لا هذاك الشيء راه غادي مقاد غادي يصنع كثير ولكن غادي يضيع فيه كثير كذلك صافي متفقين اذا فوالا اذا هذا بصفه عامه لو جينيراتور هذه بالنسبه لاش هذه بالنسبه لا بويسونس ندوزو ناخذوا هذه نيت ناخذوا هذه ونضربوها في دلتا تي باش نهضروا على هذه ليغاليتي ديالاش هذه لا كونسيرفاسيون ديال لي بويسونس توتال برودويزي بار لو جينيراتور ايغال بويسونس fournie au reste du circuit, زائد puissance thermique, la puissance dissipée par effet Joule au niveau du générateur. نضربوا هذه نيت نضربوها في دلتا تي نبدا نمسح هنا شي شويه ونعقلوا هنا اي و او كيكون عندهم نفس لو سونس ماشي مغايرين وكذا اذا فوالا ديما خذوا دي نوت ديما دير بوز وخذ دي نوت اذا ناخذوا هذه نيت ونضربوا يو بي ان في اي هذه الكادريس هنا نضرب يو بي ان في اي دلتا تي تساوي او كتساوي زائد ار اي اس 2 في دلتا تي كتساوي او اي في دلتا تي نفس الحاجه غير باش ندير هاد المره هاد المره نهضروا على لا كونسيرفاسيون دي زينيرجي سيت فوا اذا عندي شنو كتسمى هادي سي نقدروا نحطوها هي لينيرجي هادي انرجي توتال اوكي هادي نسميوها انرجي توتال نسميوها دبليو مثلا نسميوها دبليو تي puisque سمينا بي تي نسمي دبليو تي اذا شنو هي دبليو تي انرجي توتال produite par le générateur
هذه شنو؟ هذه انرجي سميها دبليو تي اش. دبليو تي اش thermique. إذا هذه énergie dissipée par effet Joule au niveau du générateur. وهذه نسميوها دبليو، هذه اللي غادي يعطي الفورني، يعني نقدروا نسميوها دبليو فورني او سيركوي او ريست دو سيركوي، ونقدروا نسميوها دبليو يو. سميها اللي بغيتي، المهم تفهمها، سميتها دبليو تي اس ولا سميها اللي بغيتي. إذا هذه هي الفورني، هذه هي الصيغة ديال البويسونس، هذه ولا الانرجي فورني، l'énergie fournie par le générateur, par le générateur au reste du circuit. C'est-à-dire le reste du circuit. أنا عاودت لكم ليستوار كيفاش كيدير لو جينيراتور. كيصنع واحد الكمية كبيرة، طرف منه كيضيع فيه والطرف كيعطيه. إذا الكمية الكبيرة اللي صنع كتساوي هذاك الطرف اللي ضاع فيه زائد الطرف اللي عطاه لو ريست ديال لو سيركوي اللي لاصق فيه. إذا هادشي اللي كاين. إذا نقدروا نديرو هنا، إذا تسمعوا هادي. إذا هذه الكونسيرفاسيون ديال هذه المعادلة ديال لا كونسيرفاسيون دي زينيرجي، وهذه المعادلة اللي كتمسح هنا هي المعادلة ديال لا كونسيرفاسيون دي بويسونس. إذا هنا نقدروا نديرو هنا دبليو توتال شنو كتساوي؟ W utile fourni par le générateur au reste du circuit زائد W thermique اللي ضاعت فيه. إذا هذه القاعدة هذه الكونسيرفاسيون ديال لي زينيرجي. إذا كان عندي واحد الجينيراتور، المهم هضره كتعاود الصراحة هاد بالنسبة للبويسونس هنا كتعاود، اللي عنده او ار عنده واحد الانرجي اللي كتجي هي دبليو توتال. شنو هي الصيغه ديالها؟ هي الانرجي توتال اللي هي او فوا اي فوا دلتا تي. كتمشي الانرجي اوتيل اللي هي الصيغه ديالها يو بي ان فوا اي، والانرجي تيرميك اللي هي ار اي أوسي 2. يعني هذه هي الانرجي اللي تصنعات من الجينيراتور، اللي تصاوبات من الجينيراتور وكيحولها لجوج، طرف كيعطيه لو ريست دو سيركوي وطرف كيضيع قرب منه. نقدروا نهضروا على لو روندمون، نسمعوا هنا شويه. إذا شنو هو لو روندمون دو جينيراتور؟ إذا لو روندمون du générateur. إذا لو روندمون هو الآن شنو غادي يكون؟ شنو هي الحاجة اللي تنفعنا منها؟ هي لا بارتي اللي تعطات لو سيركوي، هي شكون؟ هي دبليو يو، هي الانرجي اوتيل. نقدروا نديروا الانرجي على الانرجي ولا نقدروا نديروا البويسونس على البويسونس بحال بحال. إذا سي الانرجي اوتيل مقسوم على الانرجي اللي تصنعات توتال، الانرجي توتال. إذا شنو هي الانرجي اوتيل؟ الانرجي اوتيل هي يو بي ان فوا اي. بالنسبة للانرجي توتال هي او فوا اي فوا دلتا تي. فوالا. إذا نختزلو بي دلتا تي ونختزلو بهذا، نختزلو بدلتا تي ونختزلو باي. إذا تبقى لنا يو بي ان sur E. شحال هي يو بي ان؟ يو بي ان توتال يو بي ان لوا دوم شنو هي؟ او اللي درنا في الاول او ناقص ار اي مقسوم على او. فوالا سي لو روندمون. اوكي فوالا هذا الجينيراتور. اذا نتمنى يكون مفهوم. ما سرعتش، كنظن ما سرعتش، مشيت بشويه. المهم هو انك تفهم لو جينيراتور شنو كيدير،
حاجه دائما بغيتي تفهمها فهم لو جينيراتور شكون هو شنو كيدير لو جينيراتور. عطيتكم مثال ديال الفوتوفولتايك ديال لي بانو سولير سي ان جينيراتور. عطيتكم مثال ديال الالتيرناتور ديال لي زيوليان دوك الفرفارات اللي كيدوروا سي ان جينيراتور كيحول الميكانيك للانرجي الكتريك. وديك الانرجي الكتريك هي اللي كيعطي هي اللي كتكون عنده حريه التصرف فيها. الطرف كيضيع فيه والطرف كيعطيه كيستغل في واحد لو سيركوي كيعطيه واحد لو سيركوي كيتنفع فيه. اوكي الا نحاولوا نهضروا على نديروا ان اكزومبل وماشي اكزومبل واحد لا ريلاسيون غادي نجمعوها باش نسالي هاد لابارتي هادي. واحد الحاجه غادي نساليو بها نصوبوا سو فورم ديكزارسيس. اذا كان عندي واحد لو سيركوي مثلا هاد لو سيركوي هذا اللي رسمت شنو هذا اللي رسمت هذا سي ان جينيراتور عنده او عنده اي عنده واحد لا فورس الكتروموتريس عنده لا ريزيستونس انترن عنده لو كورون كيخرج دائما لو كورون كيخرج من لو بلوس. اذا هذا هو لو كورون هو خرج من هنا. اذا هذا هو بي لو بورن بي لو بورن ان. نديرو لي لا ليزون مع واحد لو سيركوي كاينه واحد لا ريزيستونس مثلا هذه سي اون ريزيستونس. هذا سي ان ريسبتور كيما قلت لكم ريزيستونس سي اون ريسبتور. اذا نقدروا نسميو هذه النقطه نعطيوها ا كمثال نعطيو هذه النقطه بي وندير هنا واحد الموتور فوالا سي ان موتور نعطيه النقطه سي. اذا نهضروا دابا على التوترات بالنسبه لهذا سي ان جينيراتور. اذا اي اذا كانت غادا هنا حتى يو بي ان خاصها تكون غادا. اذا هذه يو بي ان شنو كتساوي يو بي ان؟ يو بي ان بويسك ان جينيراتور شنو هو لوا دوم ديالو هي او ناقص ار اي. صافي متفقين؟ دابا هاد لو كورون شغادي يدير هاد لو كورون كيمشي هكا كينزل هو نزل هو دار. شوف لا ريزيستونس لو كورون جا هكا جا من هاد الجهه. اذا كيفاش خاصها تكون التوتر بينما ربيطيها ما بين ا بي خاصو يكون معاكس حيت الريسبتور كيكون معاكس لو كورون ولا طونسيون كتكون معاكسه. ها هو اي غادي هكا. اذا هي شكون هذيك هما معاكسين. اذا هي شكون هي يو ا بي ما بين اللي غادي من بي نحو ا. السهم غادي من بي نحو لو بوين ا. بالنسبه لهذا ها هو لو كورون داز في لا ريزيستونس طاق طاق وصل لاش وصل للموتور. موتور سي شنو الموتور سي ان ريسبتور. اوكي كيحول الطاقه الكهربائيه اللي غادي توصل ليه غادي يحولها لطاقه ميكانيكيه سي ان موتور. اوكي اذا هذا الموتور هذا ماشي طاقه ميكانيكيه فقط طاقه ميكانيكيه وواحد الطاقه اخرى. بالنسبه لهذا الموتور عنده لا فورس ديالته سي ان ريسبتور عنده لا فورس الكتروموتريس كونتر الكتروموتريس وعنده لا ريزيستونس انترن انا كتبتها فوق منه. اذا الا كانت اذا هذا خاصو يكون داير خاصو يكون معاكس معاه. اذا هذا شنو يو بي سي لا طونسيون اللي غادا من سي نحو بي من سي نحو بي. ديما كتقرا هكا يو بي سي ما نديرش يو سي بي نقول يو بي سي. ولا طونسيون عند لا فليش كي غادي تكون لا فليش من سي نحو بي من سي نحو بي من سي نحو بي. اوكي دابا متفقين. هذا سي ان سيركوي عندي ان جينيراتور كاينين عندي ليي او سيركوي. هذا السيركوي فيه واحد لا ريزيستونس وعندي واحد لو موتور عنده لا فورس كونتر الكتروموتريس ولا ريزيستونس انترن ار بريم سميتها يو بي سي. شحال كتساوي يو بي سي هنا؟ يو بي سي كتساوي او بريم زائد ار بريم اي حيت سي ان فوا سي ان ريسبتور. يو ا بي شحال كتساوي يو ا بي؟ هي ار لوا دوم او نيفو دو ريزيستونس سي ار فوا اي. صافي كل حاجه راني عارفها شنو تما شنو درنا فيها. اذا فوالا اذا شنو نقدروا نقولوا شنو هي العلاقه اللي عندي؟ شنو هي العلاقه اللي عندي تما؟ عندي هذا التوتر هذا السهم الطويل كيساوي هذا السهم زائد هذا السهم. بحال في الرياضيات هذه المتجهه الطويله علاقه شار هذه كتساوي هذه. ولا كنقولوا بان واحد السيركوي عندي يو بي ان كتساوي يو ا بي. يو بي ان راه هي يو ا سي. اوكي مفهوم كنظن مفهوم حيت هاد بي واش هاد بي الا جيتي تفلسف شي شويه راه خاصك تفلسف واش هاد بي
ماشي هي ا، هذا الميم بوان، هذا ميم بوان صافي، هذا ميم بوان بي و ا ميم بوان، حيت ما بيناتهم شنو ما بيناتهم؟ ما بيناتهم السلك خاوي، هذا السلك خاوي، هذا سلك، هذا ان فيل ما فيه والو. اذا الجهد لو بوتونسييل اللي كاين في بي راه هو اللي كاين فين؟ كاين في ا نفسه. لو بوان بي و لو بوان ا سي لو ميم، وكذلك لو بوان ان و لو بوان سي راه سي لو ميم. اذا ممكن هنا هذه راه هي هذه، بي راه هي ا، و ان هي شكون؟ هي سي. اذا ممكن نقول بان يو بي ان راه هي يو شكون؟ هي يو بي. قلنا هي شكون هي بي؟ بي راه هي ا، هي يو ا. شكون هي ان؟ شكون هي ان؟ هي سي. يو بي ان راه كتساوي يو ا سي. شنو هي يو بي ان؟ وشكون هي يو بي ان؟ يو ا سي شنو؟ هي يو ا بي زائد يو بي سي. يو ا سي راه هي يو ا بي زائد يو بي سي، بحال علاقة شارل، تجميعية التوترات، سوماسيون دي طونسيون. ممكن دير لا سوم دي طونسيون. يو ا سي راه هي يو ا بي زائد يو بي سي. شنو هي يو بي ان؟ يو بي ان هي او ناقص ار اي كتساوي يو ا بي هي ار فوا اي زائد يو بي سي راه مكتوبه تما هي او بريم زائد ار بريم في اي. نجيب هاد او لهاد الجهه، اذا تولي عندي او ناقص بحال شي معادله او، جيب هاد او بريم لهاد ناقص او بريم كتساوي ار اي زائد ار بريم اي زائد جيب هاد ناقص ار اي، جيب هاد الجهه الاخرى تولي عندي زائد ار اي، كلهم عندهم اي، نبقى نعمل باي. اذا او ناقص او بريم شنو كتساوي؟ ار زائد ار بريم زائد ار، كلها مضروبه في اي، عملت باي. اوكي، اذا شحال هي اي؟ ممكن نخرج اي هنا. اذا اي هي شحال؟ اي راه هي او، هذا نقسم على هذا، او ناقص او بريم نقسم على ار زائد ار بريم زائد ار. اذا هذه علاقه هذه. انا لقيت لو كورون، في حاله اذا كان عندي لو كورون كان عندي مجهول، كنت عاطيك او، كنت عاطيك او بريم، عاطيك ار، عاطيك ار بريم، وعاطيك لا ريزيستونس، عاطيك لي كومبوزون كاملين، عاطيك الشغل ديالو، لي كاركتيرستيك ديالو. خاصني اي. شنو هو اي؟ شنو هو لو كورون اي؟ ها هي لو كورون اي. شنو كيساوي او ناقص او بريم مقسوم على ار زائد ار بريم زائد ار. اش كتلاحظ فيت في؟ شنو هي ار زائد ار بريم زائد ار؟ هي لي ريزيستونس اللي كاينين كاملين، اللي كاينين في السيركوي ديالنا كامله. كاينه ريزيستونس انترن ديال الموتور، كاينه لا ريزيستونس غروندير، وكاينه لا ريزيستونس انترن، كاين لا ريزيستونس انترن دو جينيراتور، كاينه لا ريزيستونس ديال ار، وكاينه لا ريزيستونس انترن ديال لو موتور ديال لو ريسبتور. اذا شنو الريزيستونس كامله؟ حيت حنا ديما لا ريزيستونس في لو سيركوي ديالنا كتبان لنا ان بوان نوار، بيرت اون بيرت، غادي يكون عندي واحد بيرت بار افي جول، غتكون عندي واحد الانرجي ديسيبي بار افي جول، كيسببوها شكون؟ كيسببوها لي ريزيستونس. اذا شكون هما لي ريزيستونس اللي عندي؟ هنا عندي ثلاثه ديال ريزيستونس، عندي هذه وعندي هذه وعندي هذه، هي لا سوم ار زائد ار بريم زائد ار. هذيك نقدر نقولوا هنا لا سوم ديال لي ريزيستونس. اي هو لو كورون كيساوي شنو؟ او هي لا فورس الكتروموتريس ديال لو موتور ناقص لا فورس كونتر الكتروموتريس ديال الريسبتور. الموتور نقص منه الريسبتور لي فورس ديالو. نقدر نقول بصفه عامه دابا نهضر على واحد الحاجه بصفه عامه نعقلوا عليها. بحال هكا كانت عندي واحد السيركوي اون سيري على التوالي، عندي واحد السيركوي فيه بلوزيور ريسبتور وفيه بلوزيور موتور، فيه بزاف ديال لي ريسبتور وفيه بزاف ديال لي موتور. قد يكون عندي هذا السيركوي هذا دو موتور اون سيري وعندي 3 ريسبتور اون سيري كذلك وكلشي اون سيري. ممكن يكون عندي هذا. شنو هي الصيغه العامه ديال لو كورون؟ بدنا نعرفوا عليها. هنا كان عندي جينيراتور واحد وكان عندي ريسبتور واحد. دابا الصيغه العامه كناخذوا لو فورس الكتروموتريس. دابا شنو درنا؟ فورس الكتروموتريس ديال الجينيراتور، حيت الجينيراتور وحده كاين، ناقص الفورس كونتر الكتروموتريس ديال الريسبتور. وكان عندي جوج غنجمعهم، نجمع الفورس ديال الموتور الاولاني والفورس ديال الجينيراتور الاولاني والفورس ديال الجينيراتور الثاني، عاد نقص منهم لي فورس كونتر الكتروموتريس ديال الريسبتور. دابا هنا شنو غادي ندير؟ ولا كانت عندي بزاف بحال لا سوم ديال لي زو
لا سوم ديال لي فورس الكتروموتريس ديال لي جينيراتور غنقص منها المجموع ديال لي فورس كونتر الكتروموتريس لي فورس كونتر الكتروموتريس ديال لي ريسبتور نقسمهم على لا سوم ديال لي ريزيستونس غندير لا سوم ديال ار لا سوم ديال ار لي ريزيستونس كاملين نسميها ار اوكي نسميها ار اوكي بصفه عامه لي ريزيستونس كاملين لي ريزيستونس ديال لي موتور زيد عليهم لي ريزيستونس ديال لي ريسبتور و لي ريزيستونس ديال لي جينيراتور وزيد عليهم حتى لي ريزيستونس اللي كانت شي ريزيستونس بوحدك بحال هاد الحاله هادي اوكي لي ريزيستونس ديال لو سيركوي كامل صافي متفقين اذا هذه صيغه عامه نعقلوا عليها باغ كور تري امبورطون هذه كيبان لك ان سيركوي فيه بزاف ديال الجينيراتور بزاف ديال لي ريسبتور وفيه لي ريزيستونس حتى هما حتى لي ريزيستونس هكا زاد ريزيستونس سي ان ريسبتور حتى هو بغينا نعرفوا لو كورون اللي دايز كتقول ليه جمع كاع لي فورس كونتر كاع لي فورس الكتروموتريس ديال لي موتور ديال لي جينيراتور كاملين ونقص منهم المجموع ديال لي فورس كونتر الكتروموتريس ديال لي ريسبتور وكلشي قسموا على شنو؟ قسموا على لا ريزيستونس توتال ديال لو سيركوي ريزيستونس توتال نقدر هنا ما نديرش لا سوم دي ريزيستونس نسميها ريزيستونس توتال ريزيستونس توتال ديال لو سيركوي ديالك ها انت لقيتي لو كورون اللي دايز تما في هذا السيركوي هذا اذا تري امبورطونت كوم ريلاسيون اذا هذه لا بروميير شوز لا دوزيام شوز لا ديرنيير شوز غادي نقولها ان شاء الله غادي نساليو ممكن تاخذ هذه ممكن تاخذ هذا السطر كله نضربو في اي يلا كله نضربو في اي شنو غادي تولي عندي او في اي ناقص او بريم اي كتساوي ار زائد ار بريم زائد ار مضروبه في اي مضروبه في اي اذا ار زائد ار بريم زائد ار مضروبه في اي هي اي وسي ان كلشي ضربتو في اي اذا او اي باش ندير زائد نجيب ناقص او بريم اي نجيبها الجهه الاخرى كتساوي او بريم اي زائد ار زائد ار بريم زائد ار مضروبه في اي بريم نتمنى تكون باينه السبوره اذا هات عندك هنا واحد البويسونس كتساوي واحد بويسونس زائد بويسونس شنو هنايا هادي شنو هي وشنو هي بطبيعه الحال السيركوي كامل عنده واحد لو روندمون هاد السيركوي كامل حيت كنهضروا على لو روندمون دو ريسبتور و لو روندمون ديال جينيراتور بوحديتو ونقدر نهضر على لو روندمون ديال السيركوي كامل شنو هو لو روندمون ديالو هو هذا ممكن نجبدو من هنا شنو غادي نمشيو نديرو هنا شنو هي هادي نقدر نسميها جيسبر يكون باين هادشي اذا نشوف شويه عندي فين نكتب شي شويه هنا اذا شنو نقدر نسميها هادي كتسمى هادي لا بويسونس هادي سي بويسونس ايغال بويسونس زائد بويسونس الا ضربت في دلتا بي ضربت في دلتا بي ضربت في دلتا بي ديك الساعه نهضر على انرجي كتساوي انرجي زائد انرجي هادي كاين الزائد ما بيناتهم هنا شنو في نظركم هنا شنو غادي يكون هنا هادي سي لا بويسونس نقدر نسميها دبليو تيرميك شنو هادي سي لا بويسونس thermique dissipée par effet Joule au circuit. Circuit كامل هذه la puissance thermique dissipée par effet Joule في le circuit كامل. هذه في le circuit كامل حتى انت كتشوف لا ريزيستونس زائد لا ريزيستونس زائد لا ريزيستونس لي ريزيستونس كاملين وضربتهم في اي وسي 2 اذا سي une puissance ضائعه بمفعول جول في لو سيركوي. شنو هي كنهضر هذه لا بويسونس شنو لا بويسونس اوتيل حيت هذه لا بويسونس شنو هذه لا بويسونس شكون اللي عطاها شوف شكون اللي فيها او فيها ديال لي جينيراتور مضروبه في اي هذه لا بويسونس شنو هذه لا بويسونس اوتيل هذه لا بويسونس ماشي اوتيل لا بويسونس اللي عطاها لي شكون اللي عطاها لو
fourni par le générateur. شنو باش نوصلوا الفكره باش نبقاو دائما في لو جينيراتور. اذا هنا عندي واحد لا بويسونس جينيري مصاوبه من طرف لو جينيراتور. هذه لا بويسونس اوتيل، هذه لا بويسونس اوتيل شكون اللي استغلها شكون؟ لو ريسبتور. هي اللي تحولت لنا لاش؟ تحولت للانرجي ميكانيك، سي ان موتور. اوكي، هذه سي لا بويسونس اوتيل نسميوها دبليو U. C'est la puissance utile reçue, le récepteur. C'est un récepteur reçu par le moteur. Il y a des تحول l'énergie mécanique. C'est un moteur. Et puisque c'est un récepteur avec le moteur, alors il va recevoir l'énergie électrique من طرف le générateur. Et c'est la puissance utile reçue par le moteur. Voilà, par le récepteur, il y a le moteur. Vous voyez la puissance, on se met la puissance G. La puissance G. Oui, la puissance G, les yéchno, on se met puissance. C'est la puissance générale, la puissance produisée, c'est la puissance totale. C'est la puissance totale produisée. Oui, j'espère que la chibane produisée ou la produite par le niveau de l'œuvre, par le générateur. Voilà. C'est la puissance produisée totale produisée par le générateur. Là, je تحولت هذه la puissance totale تحولت لواحد la puissance utile. شكون اللي استقبلها؟ استقبلها le moteur, puissance utile reçue par le moteur, زائد puissance dissipée par effet Joule au niveau du circuit. Ça fait لا ضربت هنا في دلتا تي، ضربت في دلتا تي، ضربت في دلتا تي، بلاصه puissance نردو انرجي. متفقين؟ دابا شنو هو لو روندمون؟ اخر حاجه نكتبوها، شنو هو لو روندمون ديال لو سيركوي؟ اذا لو روندمون دو سيركوي غنسميه هاد المره ندير غير رو سيركوي. لو روندمون دو سيركوي هي لينيرجي اوتيل ولا بويسونس اوتيل، نهضروا بهذه بويسونس اوتيل دبليو او. الحاجه اللي نفعتنا هي لا بويسونس اللي استقبلها لو موتور مقسومه على لا بويسونس توتال اللي تصاوبات من طرف لو جينيراتور. اذا شنو هي دبليو او؟ هي او بريم فوا اي مقسومه على دبليو جي اللي هي شنو؟ هي او اي. اختزل اي مع اي، اذا تبقى لنا او بريم مقسومه على او. اذا هذه رو سيركوي. شي هاد السيركوي هذا شنو هو لو روندمون ديالو؟ تاخذ لا فورس كونتر الكتروموتريس ديال الريسبتور مقسومه على لا فورس كونتر الكتروموتريس ديال الموتور. تعرف لو روندمون ديال السيركوي ديالك. شي السهوله كي دايره كيكون عندك واحد السيركوي مربوط قدامك فيه ريسبتور فيه جينيراتور فيه ريزيستونس، كيكون واحد لو سيركوي اون سيري بلا مشات عين تحسب ليه. الا كنتي فاهم شي شويه بلا مشات عين كتحسب لو روندمون ديال السيركوي كامل. كي غادي يكون هذا لو روندمون ديما لو روندمون كيكون اون بورسونتاج اللي كتقسم هذه على هذه كتضربها في 100 كتلقى لو روندمون هو 70% 80%. الا كان لو روندمون وصل حتى 80% 90% كتعرف لو سيركوي ديالك با مان. الا وصل كدا 90% سي ان سيركوي اللي هو جميل. حتى لي ريزيستونس اللي غادي يكونوا مركبين فيه لي ريزيستونس انترن بخير مزيانين، ما كانش ضياع بزاف. لو روندمون واصل 90% للفوق. اوكي، اذا لو روندمون دو سيركوي هو او بريم مقسوم على او. كتلاحظوا هنا هاد لا كونسيرفاسيون تري امبورطونت، وهاد الطريقه باش كتحسب لو كورون حتى هي اميموريزي نعقلوا عليها. اذا جيسبر يكون هادشي مفهوم. كنت نهضر شي شويه درنا بالعين، درنا واحد ليكزومبل في الاخر. هاد ليكزارسيس في الاخر، هاد ليكزارسيس علاش؟ باش نشوفوا لو شونجمون كيفاش كيتصرف الجينيراتور. لا تصق مع واحد السيركوي فيه ريسبتور، الجينيراتور يلصق مع الريسبتور بطبيعه الحال. كيفاش كيوقع لو شونجمون دينيرجي؟ هاد لو جينيراتور كيصاوب واحد لينيرجي complète, واحد l'énergie totale produisée par lui-même, par le générateur, il y a EI
E fois I طرف منها كيعطيه الموتور كيستقبلوا لو موتور وطرف منها كيمشي في فاش كيمشي في لو سيركوي كامل هي ار زائد ار بريم زائد ار كلها مضروبه في اي بريم الا جيتي تشوف راه ار مضروبه في اي بريم هي لينيرجي ديسيبي باغ اف جول في لا ريزيستانس ار بريم مضروبه في اي او كاري هي لينيرجي ديسيبي باغ اف جول في لو موتور ار اي اوسي 2 هي لينيرجي ديسيبي باغ اف جول في لو جينيراتور الا جمعتيهم كلهم سي اون انرجي ديسيبي في لو سيركوي كامل صافي متفقين اذا نتمنى يكون مفهوم اذا بون شونس à refaire trop de dénotes à refaire à mémoriser les formules voilà